وها قد عادت البطارية للحياة من جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام في كل مكان. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد اليوم وتجربة جديدة إن شاء الله. في تجربة اليوم رح نتعلم كيف نعيد الحياة لبطارية معطلة أو بطارية سيارة قديمة. لدينا هذه البطارية أو المدخرة القديمة. الآن سوف نقيس الفولت في هذه البطارية ونشاهد كم ستعطي من الفولت. نأتي بمقياس الأفومتر ونضعه على الفولت المستمر، ونلاحظ أن المقياس يؤشر إلى 6 فولت. طبعا والكل يعرف أن هذه البطارية أو المدخرة هي قياس 12 فولت، لازم تعطي 12 فولت مستمر. ونلاحظ هنا أن الضوء الليد أيضا لا يشتغل أو يشتغل بضوء خافت وضعيف جدا جدا. الآن سوف نقوم بإعادة تأهيل هذه البطارية. نقوم بنزع الغطاء العلوي للبطارية لكي نحصل على الفتحات التي يوجد في داخلها مادة الأسيد. هذا هو الغطاء العلوي للبطارية. ثم نأتي بوعاء من البلاستيك ونقوم بتفريغ الأسيد الموجود بداخل البطارية في هذا الوعاء. نكون حذرين أثناء عملية تفريغ الأسيد من داخل البطارية، لأن هذا الأسيد يؤثر على الحجر، على البلاط، ويؤثر على الملابس أيضا، ويؤثر على الجروح عند الإنسان. بعد أن تأكدنا من تفريغ البطارية من الأسيد بشكل جيد، إذن الآن نقوم بجمع الأسيد في عبوة بلاستيكية من أجل استثماره مرة أخرى، طبعا بعد أن يتم عملية تصفيته من الشوائب. نلاحظ أن لون الأسيد هو لون البني المائل الأسود، وهذا دليل أنه مليء بالشوائب. ثم نقوم بإغلاق العبوة البلاستيكية وحفظها بمكان آمن بعيدا عن متناول الأطفال لكي يتم استثمارها مرة أخرى لمدخرة أخرى. ثم نأتي بالماء العادي ونقوم بغسل المدخرة من الداخل بالماء العادي كما نشاهد في الفيديو. نقوم بغسلها عدة مرات ونلاحظ أن الماء بعد أن يتم سكبه يكون لونه بني مائل للأسود، فنكرر العملية حتى يصبح لون الماء المسكوب لون أبيض صافي. الآن نأتي بهذه المادة وهي بيكربونات الصوديوم، وهي مادة على شكل بودرة أو حبيبات بيضاء. نأتي ب4 ملاعق طعام ونقوم بخلطها مع ماء ساخن بوعاء بلاستيكي. طبعا هنا نؤكد أن الماء يجب أن يكون حار. ثم نقوم بسكب الماء وبيكربونات الصوديوم في داخل البطارية أو المدخرة، ونلاحظ أنه يحدث تفاعل وحرارة أثناء عملية السكب. الغاية من هذه العملية هي عبارة عن تنظيف الخلايا الداخلية للمدخرة من الشوائب، ونلاحظ أن هذه المادة تقوم بتنظيف الشوائب جميعها من الداخل. ونلاحظ هنا عمليات التفاعل. طبعا مع الاستخدام الطويل للمدخرة تتشكل طبقة عازلة على البلاكات بالداخل، فهذه المادة تقوم بتنظيف هذه الطبقة والتخلص منها. ونلاحظ كيف أن التفاعل يحدث في داخل المدخرة والمدخرة تفور. نترك بيكربونات الصوديوم داخل المدخرة لمدة ربع ساعة تقريبا، وبعدها أن يتوقف عملية التفاعل نقوم بسكب الماء السائل الموجود في داخل المدخرة
ونقوم بغسلها باستخدام الماء، ونقوم بغسلها بشكل جيد لعدة مرات باستخدام الماء العادي، الماء النظيف، حتى نتأكد أن السطح الداخلي للمدخرة قد تم غسله بشكل جيد. الآن بعد أن تأكدنا من أنه تم غسله بشكل جيد، نأتي بأسيد من محل صيانة البطاريات أو الكهرباء السيارات، أو من مدخرة قديمة، أسيد هادي، ونقوم بملء عينات المدخرة بمادة الأسيد الخاص بهذه المدخرات المغلقة. ثم نأتي بالسيليكون الحار ونقوم بإغلاق المدخرة بالغلاف الخارجي، ونعيد كل شيء إلى ما كان عليه. ونتأكد من الإغلاق بشكل جيد باستخدام السيليكون الحار. الآن نلاحظ أن العين أصبحت لونها خضراء، وهذا دليل أن المدخرة عادت للحياة من جديد. سوف نقوم بشحن المدخرة على الشاحن الكهربائي، ثم نقيس الفولت لهذه المدخرة. نقوم بتوصيل الشاحن وإيصال التيار وشحن البطارية، طبعا على الجكة البطيئة، نشحنها شحن بطيء. وبعد أن امتلأت البطارية بالشحن، نقوم بقياس الفولتية لهذه المدخرة أو البطارية. نضع الأفومتر على مؤشر الفولت ونقيس الفولت لهذه المدخرة، ونلاحظ أن الأفومتر يعطي 12.7، يعني 12 فولت و70. وهنا أصبحت البطارية جاهزة للاستخدام وعادت للحياة من جديد. الآن سوف نقوم بتجربة الليدات، نفس الليدات الذي جربناهم بالأول التجربة، نقوم بتجربهم مرة ثانية، ونلاحظ أن الليد أصبح ضوءه قوي وعادت المدخرة للحياة من جديد. وهنا أصدقائي نصل إلى نهاية فيديو اليوم. أرجو أن تكون تجربة اليوم قد نالت إعجابكم وقد استفدتم من هذه التجربة، وإلى اللقاء في فيديوهات وتجارب أخرى إن شاء الله. كان معكم غسان مصطفى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.